عسلامة ليكم جسبر كو راكم بيان جسبر تكونوا بأحسن الأحوال وانتم ما تشوفوا في هذا الفيديو. يا رب تكونوا فرحانين هانيين متهنيين مع أولادكم عائلاتكم أحبابكم وكل عزازين على قلوبكم. كيما ديما عودتكم فيديو خفيف ظريف راح يكون فريمون متنوع، لكن تحبوا الفيديوهات نتاعي والبارتاج نتاعي خليكم معايا حتى لآخر الفيديو. كما راكم تشوفوا راني مازالني مع المشتريات الفريزة والترتيب، مازلت حتى حاجة ما حكمت لي بلاصتها في الدار، مي كمان نحب نبارطاجي معاكم دي استيوز دي زيدي دي بون بلان كيما هكايا. بوتيتر كاين اللي يفيتو الامر، بوتيتر كاين حتى اللي يستفاد. انا بيرسونيلمون جادور هذا النوع من الفيديوهات، سي بور سا نبارطاجي معاكم الحوايج اللي انايا نحب نتفرجهم. كما كنتوا شفتوا في بداية الفيديو، أول حاجة حبيت نبارطاجها معاكم هذيك على العشاز اللي كنت اديتها لولدي، شريتها له من كازينو جيون، خلصتها بان بري امباتابل صراحة، با شير دو تو، خلصتها 35 اورو. جو سي با لكن هذاك هو لو بري نتاعها ولا كانوا منقصين فيها، مي ليسونسيال رابور كاليتي بري. كنت aussi ركبت له لو بيرو نتاعو كيما راكم تشوفوا، راني نفرز غير بشويه بشويه كي هذيك النماله، كل يوم نحط حاجه في بلاصتها، نحاول فريمون نقضي المورال نتاعي وما نتقلقش سورتو بما يحكمنيش ستريس من الكراتين اللي دايره بيا في الدار في كل دوره. لهنايا كيما راكم تشوفوا راح نبدا نركب له هذيك العشاز. قلت سي با لا بين تقعد لي في الكرتونه محطوطه على جنب، مادامني ركبت له البيرو راكب له العشاز كيما هكايا تبدا تبان وكل حاجه تحكم بلاصتها في الدار. فاسيل تركيبه تاع هاد العشاز، دايوغ حنايا في الدار كلش راكبناه وحدنا. il suffit برك تكون عندك فيسوس به كيما هكايا ما تتعبيش وتقعدي غير بالتورنوفيس كيما هاك توجعك يدك. سينون تري فاسيل باه تعملي اي حاجه في الدار. انايا بالنسبه ليا ما كاينش اللي ما يعرفش، كاين بوتيتر اللي ما يحبش، بوتيتر ما همش حابين يتعبوا رواحهم ولا ما عندهمش لا فولونتي باه يتعلموا، مي ما يعرفوش جو كرو با. تركيبه ما خداليش وقت طويل، ابان 15 مينوت كنت وجدته صراحه ياسر سهل. بوتيتر كاين اللي بلو رابيد بالنسبه ليا، مي انايا 15 مينوت وقت ياسر كافي باه نركبوا ان تروك اسي بازيك كيما هكا. فوالا الريزولتا فينال كيما راكم تشوفوا. لهنايا عدينا ديريكتومون باه نركبوا لي غيدو. كنت ديجا قلت لكم في الفيديو السابق باللي مازلت ما ركبتهمش، هذا وين بديت فيهم. لهنايا حبيت نبارطاجي معاكم هادوما لي غالونج اللي كنت شريتهم ابار صراحه. تمحنت باه لقيتهم باسكو كنت لازم نشري دي غالونج تاع 20 سنتيمتر. الفولي تاعي البواتشي تاعو ياسر كبير ولي ترانجل ما حبوش يعديو لي بالسيبور نتاعهم اوريجينال، سي بور سا جيتي اوبليجي باه نعاود نشري لهم هادوما. خلصت الوحده ب 14.95 يعني صراحه خرجوا لي بلو شير كو ترانجل كامله. ليسونسيال خرجت لي والريزولتا ياسر عجبني كيما راكم تشوفوا. ولهنايا رانا في الخدمه تاع لا كويزين، نعطيكم غير مقتطفات باسكو مازال ما كملتهاش. حاولت فريمون نركب بشويه بشويه، وكما قلت لكم حنايا في الدار كلش ركبناه وحدنا. لهنايا كنت ركبت اوسي هادوما لي كارو اديزيف افي ماربر جايين كيما هكايا اون نوار. جو سي با راني قاعده نخمم نخليها ولا نحاها باسكو انايا لو نوار يعجبني، مي كي نتفكر لي تاش تاعو ولي تراس والغبره اللي تحكم فيه نبطل ونحب نبدلو. قولوا لي في لي كومونتير ديجا لكن خرج مليح ولا لا، واش تنصحوني اسكو نخليه ولا نبدلو. بالنسبه للي بواني كنت شريتهم من كاستوراما صراحه لا كاليتي غيان ادير، يعلو 21 سنتيمتر، كاين فريمون ان لارج شوا. بس حنايا كنت حابه هدايا الموديل يكزيستي اون 3 كولور، هذه لا كولور اللي ديت منها، كاين اون نوار اي اون دوري اوسي. كنت شفت اوسي باللي يكزيستي هدايا الموديل في اكسيون، شفتو في لي فيديو تاع البنات اللي بارطاجيو معنا. حوست عليه مالوروزمون ما لقيتوش، سي بور سا جي ديسيدي نديه من كاستوراما. على بالكم تري تري بيان ما نقدرش نخلي لي موبل تاع لا كويزين بلا بواني، سي بور سا جي ديسيدي نديه مالغري il coûte plus cher على اللي يبيعوهم في اكس. بالنسبه للبنات اللي عجبهم هدايا الموديل اي سي فوزيت با بريسي تقدروا تفركتوا عليهم في اكسيون كيما قلت لكم. انا حاولت فريمون نلقاهم ما لقيتهمش. تقدروا تلقاهم في لو ميرلان في كاستوراما. انا بيرسونيلمون شريت كاستوراما، لا كاليتي ريان ادير ياسر ملاح تقال، جايين اون اينوكس ويعملوا 21 سنتيمتر. انا ما نقدرش نكومباريهم لكم مع هذوك تاع اكسيون باسكو انا تاع اكسيون جامي شفتهم قدامي، شفتهم غير في لي فيديو. وبالنسبه للو بري تاع كاستوراما ولو ميرلان بلو شير دو توت فاصون على حساب الديمونسيون، قد ما يكونوا طوال قد ما يكونوا بلو شير. تاع اكسيون il me semble يعملوا 3.99 لي دو، سي بور سا حاولوا شوفوا لا كاليتي.
كل واحد أدرى بوش يحب يشري. كنت سي عديت على الجزار، كنت ديت حوايج هكا خفاف ضرب انا عملوهم تاع فيسا فيسا. ان سو مومون ما نقول لكمش راني مش قاعده نطيب خلاص كتلتهم باللي ساندويتش صراحه غايدين يخلاص، و اون بليس مازلت ما برونشيتش لو فور باه نطيب لهم هكا دي غراتان اي تو. سي بور سا بور لو مومون هذا واش نقدر نطيب لهم. حبيت اوسي نبارطاجي معاكم دي تروك هكا رابيد سورتو للدار. هذا الديبوشور البنات اللي نبارطاجي فيه معاكم كنت شريته من اكسيون. جو نسي با لا كاليتي نتاعو دابيتود نشري دي ستوب، لكن مجربين نتوما خليوا لي في لي كومونتير كوم سا نزيد نجيب منه ماهوش غالي خلاص بارابور لو برودوي اللي ما نشريه. واش لازم تستناو حتى يتبوشا لكم الكاناليزاسيون تاعكم، لازم فريمون او مره كل شهر ولا شهرين تفرغوا كيما هكايا فلاكون كامل باه كوم سا تكونوا ترونكيل. انايا كي دخلت للدار كلش تاعها جديد كلش ناف، من مالغري سا حطيت انايا هدايا مازلت ما استعملتوش باه ما نعطيكمش رايي فيه. كنت استعملت دي ستوب كي رحت الاكسيون ولقيت هدايا قلت نبدي نحطه في الدنان على ما ياتي. لهنايا كيما راكم قاعدين تشوفوا ركبت لي بوانيي تاع لي مابل جاو فريمون ياسر ملاح، وميم زادو عطاو بهوه للي زيليمون. خلوا لي نتوما رايكم في لي كومونتير. لهنايا اوسي ركبت هادوما لي سسبونسيون اللي كنت شريتها من ايكيا، كنت بارطاجيتهم معاكم المره اللي فاتت في الفيديو السابقه في لي زاشا نتاعي. هذايا الموديل شريت منه دو، وحده حطيتها في بيتي وحده حطيتها في بيت بنتي. ديت الدوغي ووحده الدوغي راهي هكا للكويفري شويه اون كولور ياسر ملاحه. ديت اوسي هذه سسبونسيون اون نوار كيما هكا حطيتها في بيت ولدي. كنت اوسي عندي وحده كبيره اللي كنت شريتها اوسي من ايكيا عندها مده، حطيتها في الصالون بارطاجها معاكم المره الجايه. و مازالوا خاصيني تاع لي كولوار اللي لازمني نشريهم اوسي. لهنايا راني واش نقول لكم البنات عندي مشكله مع البطاطا، من نخرج نشري البطاطا هذه المره خرجت لقيت هذيك اللي مطليه بالتراب فكرتني بتاع زايل، قلت والله غير ندي منها. اون سو مومون كوم اشاك فوا نعمل انا مغرفه لي ساندويتش لازم بطاطا دو كاليتي مش هذيك اللي تلكز. سي بور سا نحوس على البطاطا ومازالت الدرجه ما لقيتش بطاطا ملاحه، نشري سبيسيال فريت ما تطلعليش، نشري هذيك تاع الكيلو ما تطلعليش. وهذيك البطاطا اللي نشريوها في لي فيلي هذيك اون جينيرال تعجبني كي نعمل بها راكو بوم دو تير ولا نعمل بها بوري. من لي فريت جامي صلحت لي انا جو سي با نتوما مي ليسونسيال انايا جامي صلحت لي فريت ما تجينيش ملاحه تجيني هكا تلكز. كنت اوسي لقيت الفيك دو بربري انا نموت عليه في زين عيطولو الهندي جو سي با كل واحد كيف يعيط له مي ليسونسيال شريتو نحيت شهوتي منه اوسي. وكم الزوج نتاعي ركب لي لو فور قلت والله غير نشري لوبرجين ونعمل لهم الموساكا حاجه خفيفه ظريفه سورتو انا نعملها صحيه ما نقليش لوبرجين نحكم نعملها في البلاطو تاع الفور نطلعها شويه بالزيت ونحطها ديريكتومون باه تتحمر. بعد ما نخرجها بيان سور نعملها كيما العاده كنت ديجا بارطاجيت معاكم هذه الوصفه قدام من مره. سي بور سا ما صورتها لكمش بالتفصيل مي كوميم جات ياسر بنينه. ليسونسيال تحبوا تجربوها بيان سور الوصفه تلقاوها بالتفصيل في قناتي.
طلع لهنايا دو روتور ايكيا، عاودت رجعت باه ندي هادوكا لي كومود بازيك نتاعهم، وحبيت ندي اوسي لي بواط دو رونجمون. مالوغوزمون هادوكا لي كومود كانوا اون روبتور دو ستوك. لقيت موديل واحد اخر يشبه لهم كنت ديت منهم. لهنايا حبيت نعطيلكم هادوما لي بواط ياسر عجبوني، كاين منهم دو ديمونسيون انا ديت الكبار فيهم، وكاين فيهم اوسي لي كولور. انا حبيت ندي اون بلون، ديتهم بيهم باللي كوفركل نتاعهم. بالنسبه لهادوما البواط الكبار يعملوا 5 اورو لا بواط والكوفركل 1 اورو، وبالنسبه للصغار 4 اورو لا بواط والكوفركل توجور ب 1 اورو. كما راكم تشوفوا لهنايا نعطيلكم لي كولور اللي اكزيستيو فيهم. مي انايا بور لو دريسينغ حبيت كولور تكون فريمون بازيك باه كيما هكايا تخرج لي مع واش كاين. كنت ديت اوسي منها مربعه، عملت لكم جوله خفيفه ظريفه، على بالي كاين ياسر اللي يحبوا يشوفوا هذا النوع من الجولات. سي بور سا نحاول نلبي الطلب نتاعكم. كنت اوسي ديت من واحد لي بواط اللي جايين ياسر كبار اللي نحطوهم تحت لو لي. هادوما لي بواط اللي قاعده نعطيلكم فيهم دركا. البواطه تعمل 8.99 والكوفركل نتاعها يعمل 5 اورو. ديت منهم دو. لهنايا راني دخلت للدار، وكما راكم قاعدين تشوفوا ديت لي بواط هادوكا الكبار، ديت من هادوكا لي بلون اللي نعطيهم لكم الاولين، ديت لي دو كومود، و بيان سور ديت هادوما لي ساك سو فيد، باسكو توتالور كنت نعطيلكم في لا فيديو هادوكا لي ساك سو فيد كنت ديت منهم من اكسيون. حاش عينيكم جي بري 10 ومن بعديك عاودت رجعتهم الكل، حكمت غير واحده باسكو كنت حليتها تاع اكسيون. ما نقدروش نوتيليزيو لاسبيراتور بان نسبريوها، نوتيليزيهم كو بيدينا. سافدير اون فيديو هذاك اللي هو بيدينا ما عجبوني الصراحه. انا دابيتود موفا نشريهم من عند المغازان تو 2 اورو، بس تاع ايكيا ما كانش احسن منهم صراحه. كاين بليزيور ديمونسيون انا كنت ديت منهم الكبار على خاطركش حابه نوتيليزيهم، بنعاود نحط فيهم لي كوات لي كوفرتور الحوايج تاعي الكبار، باسكو اللي كنت شريتهم باه يوتيليزيتهم في الديميناجمون صراحه كانوا التقبولي. كيما قلت لكم لا كاليتي تاع ايكيا غيان ادير، اون بليس فيهم هذاك لو تروك باه تقدروا تعلقوهم اون سي جامي تستعملوهم للي فيتمون. كيما راكم شفتوا حطيت هنايا لي كوزان ياسر كبار، شوفوا كيفاه ولاو. وصدقوني البنات ميم لو بلاستيك نتاعهم دو كاليتي. Même le système تاع ايكيا سي ديفيرون، باسكو دابيتود يا لو بوشون هذاك كي نحيو ناسبيريو نعاودو نقفلوه. هدايا نون كي تفيديوه من الهواء يقعد حاكم فريمون غيان ادير. كيما قلت لكم البنات لا كاليتي هذه ننصحكم فريمون بها اون بلوس بارابور لا كاليتي اللي بروبوزيوها با شير دو تو. اوسي جي بري هاد لو بورطون باه نحطو في الدريسينغ باه نعلق فيه الحوايج. كنت ديتو كيما هكايا من تحت باه نقدر نحط فيه هادوك لي بواط اللي كنت شريتهم. هزولي 3 بواط كيما راكم تشوفوا صراحه لمولي العجب. بركي تفرزوا فيه، حاولوا تتفكروا واش حطيتوا في كل بواطه باه كيما هكايا ما تتخربطوش. كيما راكم تشوفوا الكراتين مازالوا كل مفرغوش باسكو مازالوا حوايج ياسر اللي ما حليتهمش. كنت سي ركبت هادوكا لي مابل اللي كنت شريتهم هذه المره. جي بري دو كيما كنتو شفتوا معايا. وحده حطيتها في لا سال دو بان، راح نبارطاجيها معاكم. ها هي لي بوني تاعها بوتيتر راح نبدلهم. كنت شفت واحد الموديل ياسر عجبني جاي هكا كريستال في اكسيون، لكن نلقى منه راح نشري باه نبدلهم. والاخرى راح نحطها في البيت تاع ولدي باه يحط فيها لي فورنيتور سكولار نتاعو. لهنايا البنات وصلنا لاخر الفيديو. كما راكم تشوفوا العشاء تاعي حاجه خفيفه ظريفه فريمون. نتمنى الفيديو يكون نال اعجابكم. نيزيتي با لايكي، اسابوني، كومونتي، بارطاجي من فيديو مع اهلكم احبابكم اصدقائكم لكن عجبكم بيان سور. خليكم في رعايه الله وحفظه. باي باي، الى الملتقى وفيديو جديد.